absolute إذا بزحت قلعت نجاز اللومينا مالت دارجا خمس جيرو زي كيل قلعة لكن إذا كبر إذن ما يقلعت كقد دخل زي بتعم حدا جنيا حماري ما هنا توم قلعت كسمعوا خلو عواب بلوم هم تسمعوا بزح يا بتعمي حما زي قدامي نجار إذنهم تخبر إذنهم يقدر كل جزء يا ولا كانسرون كمسخلي تبلو لا صنايت سلازي إزي النحر دعاني ناي إذن إنفكشن جيرولكا إذن خان نحر بيتنا لسخ جبر جميرو كل جزء دارجة أي حاوني كل جزء نداتا ملالس سلازي بتعم سنساتيف زخونة ركي زخونة سنساتيف زخونة إذني سلازي إذن النحر دعاني وي بنفاس وي بخمزي النحر تبالاشي تإذني كل جزء ندا وصله كل جزء ندا تبالاشوا كل جزء ناي نسمع ندا تصمم كأخذ خيل سلازي إذن نتقام بتعمي حاجة جنيا حجي أي تقوموا جل خلوا لهم أي نخلينا كم بالجن المثالة بزح جزء بجزا جيرهم خدوا ملو معلتو وطرحي وتفوا أتليست كوا أبجزا خلوا كم جيرهم كوف كبلي يبلون معلك شكرا أرجيت دحانيات أبا على سلازي إزي بتعمي نو إزي بتعمي حرجينيان حماء نيزي حماء كل جزء ما تفلتيهم ندحر دعني إذننا كان حم جميرنا إذننا بزح جزء رقصق قبر ندحر جميرونا وحنقولنا إذا تنكف بتعمي أقدست زقوننا نربطات يمزلوا بإذني قلعت دماني زيادة قلعت كابن سنتهم ناي إذن حمام وينا إذن رقص قدروا لهم دحر جميرو بتعمل حمام سلازي إزي كقبرو مالتي يقللوا ما يكون حق زربقت كلهم جن وسالنت زلوا أجواب راح قبر لهم أبجزان دحر كوينهم كقبروا يبلهم أبجزان دحر كوينهم بوزح قال كقبروا يبلهم كل جزء كستاي كنقبر علىنا يا absolute فانين نتياس absolute سلازي إزي كنت نقولو علنا مالتيو زحالة في جزء دماني أحد قلعة كمزي وطيفو سلاز خيزي نبرة أبترجع بشغلة كزور تهاريبو ماكينة هاري مالتو أتخلى حدا جميع زخونك كل جزء كمزي يزوترون لحر كينهم بفلايك بشغلة اندحر دعني يتقوم كينهم ماكينة